طه. مجتبى، شنو هذا الحس الشعري اللي عندك؟ انت شاعر؟ نعم. لو والدك شاعر لو انت ذواق؟ شنو؟ احكي لي. اخوي انا حفظ، هو ذواق. اخوك؟ ايه. ذواق، ذواق خطر. نعم. زين، وانت؟ انا هو. هم ذواق يعني؟ ايه، هو اكو دفتر عندي بالبيت. ايه. اثنين مو عندي. ايه. اكيد هو قلبي. تكضه وتقرا بيه. ايه. حياتي انت. زين، شايف برنامج شهد وشعر؟ نعم. وتحبه؟ نعم. يعني توقعت بيوم من الايام حتطلع بيه لو لا؟ نعم. نعم. ماشي، مشاهدينا الكرام، اعوفكم ويا مشمش واشعاره الحلوه. مشمش، ابدي ويا الناس. يا جدبي دلحق بربعك ولك حيل، بدت ما كان لك قوة. ولك حيل. ولك حيل، انا كنت المعدل. ولك حيل. ولك حيل، بعواف الخيل هم داسوا عليه. حلو، ماشي. يا عم. مشمش، عندك وحده حلوة ومضة، هاي مال هم لا تكابر. اي، مال هاي نرجع شباب وكون اكو مثلك اثنين، هاي انا حبيتها. ماشي، يلا مشمش للناس. تدرين ايش وقت من عندك نجوز؟ ايه. لما نلقى مثلك وبصفاتك نعرفك ناسكه، من لفة الشال، من شبات جفوفك، من عباتك. عليك ام الحسن، بس انت بالبيت لو عندك بعد وحده بحالاتك. اذا عندك خوات الباب قفليه، عم نموت من تطلع خواتك. الله الله. مشمش، اكو وحده حبوها الناس، كلش حبوها، قصيدة انت تقراها بالموبايل مصوريك، اللي هي معذور الرحيم المالكي الله يرحمه. نقول للناس معذور، يلا. معذور، ايش تريد تقول معذور؟ ما لومك ابد والقالك اعذار. علي ضقار مرة وانت مرتاح، لياليك هلا ولا ساعة تحتار. على وسنة تمدد خالية البال، مو مثلي قبل الليل عالنار. انت تنام تسهر تقعد تقوم، وانا حتى بهذا ما اقدر اختار. تهدم ساف منه فيني ترميم، مو مثل تفلش كله ونهار. تسولف على المواقف وانت خواف، شنو بصفحة حياتك شنو التذكار؟ حديد تو وجبت بساعة الضيج، ولا خشبة وقفت بوجه الشهر، ولا خشبة وقفت بوجه الشهر. الله، منك كبسل. بدي تمر على كيف منك كبسل، وتالي طلعت روحي منك كبسل. تدري ايش راح اسوي؟ منك منك كبسل. كبسل، ادش روحي وقبل هو قال بيه. هدت جروحي مكلبة بيا وعيب. هدت. هدت ولا طابت ولا فد يوم. هدت. هدت انا لوحدي وعلي شفت، هدت العرف والغرب واخواني وديه. الله يعينك. يا عمي لا تكابر، انا ادري ايش قد تحبني، بكثر ما ذاق الوطن طعم الامان. اي. وانت تدري ايش قد احبك، بكثر راتب كل عضو للبرلمان. الله الله الله، هواي ياخذون فلوس البرلمانيين؟ بقدها تحبهم؟ نعم. حبيبي، اكو وحده لاحمد الذهبي حافظها، يلا. اعلش ما عليك، وشوف من بعيد، باكر من قرب تستحت عايلي، وما اعطش وجيك توسلك محتاج، وما اصعد لك انا انت تنزل لي. الله. على القمة الثلج وينزع وجه الصيف، غصبا على العطش شلال يوصل لي. اشربك وارتوي تعطشني ما ارويك، دنيا من العطش ما تكتوب ذلي. انا المحتاج راسي شعله شمعة طيح، والمحتاج كله اشتعل كلي. علي دليت خصم بسرد فلت وياي، ولا الدافنة كلك ولا دلي. الله. ولا الدافنة كلك ولا دلي. ليالي السود حتى اسم محبة بسبب دور علي يردف، محبة حبيبي شبيك ما عندك، محبة. محبة ولك بس من نفاها تمر علي. الله الله الله، احسنت، صح لسانك. طبعا هذه الاشعار الحلوة والموهبه الحلوة العراقية، ومو جديدة اكيد علينا احنا كعراقيين. يا مشمش شو تقول؟ احنا ارض المبدعين، ارض الحضارات، ومو جديدة يطلع واحد حلو مثلك يحفظ هاي الاشعار الحلوة. اكو ابو ذياب قريته كلش عجبني حتى نختم. وان على اهلك. اي. وان قلبك علي. وان على اهلك اذا تهجرنا موتك، وان على اهلك بشوفك حيل اسبك، وان على وان على اهلك لان خسرك وكيحي يعين بيه. احسنت احسنت، انا اصفق لك يا مشمش، وتشرفت بيك وبمعرفتك، ويا ربي اتمنى لك كل التوفيق. مشاهدينا الكرام. اكيد هذه موهبة عراقية صغيرة من المواهب اللي موجودة عندنا بالعراق، وقلت مو غريبة على بلاد الرافدين، بلاد الشعراء، وايضا هو ابن العمارة الحبيبة الطيبه. راح ناخذ فاصل وبعدها نرجع، خليكم ويانا.